فنانين، ازيكم؟ النهارده هنتكلم عن حاجه مهمه جدا وهي التغذيه البصريه. هنعرف يعني ايه تغذيه بصريه، هنعرف ازاي نعمل تغذيه بصريه او ايه هي المصادر اللي نقدر نعمل تغذيه بصريه من خلالها، وهنعرف ايه فايده التغذيه البصريه لينا كفنانين. لو عايز تستفيد اقصى استفاده كمل الفيديو للاخر، وما تنساش تدعمنا بلايك وتشترك في القناه عشان يوصلك الفيديوهات اللي جايه. في الاول هنعرف يعني ايه تغذيه بصريه. التغذيه البصريه باختصار ان انت بتجيب اعمال فنيه لناس طبعا محترفه ومشهوره جدا، وتحاول تحلل الأعمال دي من وجهة نظرك أنت. تشوف اتجاه الخطوط، لو بترسم بالخطوط حبر أو رصاص، لو بترسم ألوان تشوف إيه الألوان الغالبة على اللوحة. لو مثلا لوحات بتعبر عن الحزن أو الفقر، تشوف الألوان اللي الفنان بيستخدمها في الحالة دي من اللوحات. لو لوحة تانية بتعبر عن الفرحة أو السعادة، شوف الألوان دي اللي الفنان ده بيستخدمها. ممكن طبعا تعمل حاجة اسمها استنساخ، بانك بتحاول تقلد اللوحات المعينة للفنان اللي انت بتحبه، فبالتالي بتكتسب الخبرة بتاعته، وبعدها تقدر تضيف اللمسة المميزة ليك انت كفنان. طيب دلوقتي عرفنا يعني ايه تغذية بصرية، نيجي بقى دلوقتي ازاي نعمل تغذية بصرية. في الحقيقة التغذية البصرية ممكن تحصل من لوحات زي ما قلنا في البداية، وممكن تحصل من الواقع حواليك. لو انت بصيت في المراية، بصيت في صورة، بصيت في اي شيء حواليك، تقدر تعمل منه تغذية بصرية. انا هاخد البورتريه كمثال، كأن وش ده هو المثال بتاعنا. لو انت بتبص في وشي بورتريه امامي، فهتلاقي العين دي شبه العين اليمين والشمال شبه بعض 100%. الحواجب قصاد الحواجب، المناخير في بداية العين وبداية العين. لو لفينا كده المساحة دي هتكبر والمساحة اللي هنا هتصغر، كده بقت مناخير 3/4. الشفايف اللي فوق أكبر من الشفايف اللي تحت. دي كلها قواعد للرسم، بس مش لازم تاخدها بطريقة التعلم، لازم تستشف الحاجات دي من الواقع حواليك. فلو جبنا حاجة زي دي كده، تقدر تتأمل فيها بس دقيقة واحدة وتشوف فرق الألوان عامل ازاي، والتدريج والتداخل ما بين الألوان. لو رفعنا لفوق هتشوف أماكن الإضاءة، أماكن الظل، هتشوف التكوين الهندسي للشكل الأسطواني ده، هتشوف الحواف من فوق. فلما بتيجي ترسم الحاجة اللي انت شفتها قبل كده وتأملت فيها من غير ما تحس، تلقائيا عقلك بيفتكر او بيبقى مخزن المعلومات دي، فبتطلع في الرسمة بتاعتك. طبعا عندك مصادر كتير تانية تقدر تعمل منها تغذية بصرية، عندك بنترست، عندك الفيسبوك، عندك السوشيال ميديا كلها. عندك الحقيقة في الواقع تقدر تنزل معارض وتشوف اللوحات، ايه اللوحات اللي بتشدك اكتر، ايه النوع المفضل بالنسبة لك. من خلال كل ده هتعرف تطلع لنفسك هوية كفنان. فباختصار هنعيد كل اللي احنا قلناه تاني. يعني ايه تغذية بصرية؟ هي انك بتجيب اعمال لفنانين محترفين، او تتأمل في الطبيعة حواليك. اي شيء حرفيا، ممكن تتأمل في ورقة شجر، تتأمل في حشرة، تتأمل في اي حاجة حواليك تقدر تاخد منها معلومة. تقدر تتأمل في نفسك في المراية، تقدر تتأمل في وشوش الناس اللي حواليك. كل ده بيجمع داتا في دماغك بتطلع تلقائيا من غير ما تحس وانت بترسم. بس كده، ده فيديو النهارده، واتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه ولو بمعلومه بسيطه. فما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات اللي جايه، واشوفكم على خير الدرس اللي جاي.